ماسة، انت الحب الحقيقي والوحيد بحياتي، انت اختياري، انت ذاتي، انت ذاتي. صدقيني احيانا احس اني مو ملكي، انا مو لي. انت لازم تختار بيني وبين اختي ماسة، يا انا يا انا يا انا. ماسة، تبيني او ما تبيني، لسانك يقول شيء وعيونك تقول شيء ثاني. الحب عمره ما كان له علاقة بالعمر. هذا مو حب، هذا جنون، هذا جنون. انت ما تدرين شو اللي صار فيني لما شفته، حسيت ان قلبي بيطلع. طول حياتي وانا مصير حياتي على كيف غيري. انت ليه؟ اماني انا ريلك، ما يصير اللي قاعدة تسوينه انت. مستحيل تكون لحد غيري. كان حبيبي وريلي وابوي واخوي وكل شيء، كان ريال. انا احب ابوك. شنو شو تسوي لي؟ انا قاعدة هني مثل ما نطرتني راح انطرك. ما بيشوف رقعة وجهك في البيت. وانا طنقي هني بالبيت، ليش ما حد يقول لي انا مالي ريال؟ زوج اختك افهمي. شنو؟ هذا بيتي انا واخوي. بنتي اماني مريبه. لحظة، مكسر. ما راح يرضى واحدة غريبة تقعد بين مديت خواتي. ايدك علي ولمسني يا ويلك، راح امسح فيك هني بالهاء. كم بالمرة كذي خذيتيه بالاحضان؟ ضابط ايش فيك؟ انا ما قلت شيء، قصدي قاعد اقول انه ايش حقت مدين ايدك هبلة هذه اول ليلة كذي. كيف بتحبي انسان اكبر منك ب 30 سنة؟ حرام احبه. شلون اقنعهم يسجلون الحلال كله باسمي؟ انت عمرك حسيتي بالجوع؟ او انك في اي لحظة ممكن تموتي؟ ماسة، انت لوين تبين توصليني؟ لوين؟ تبين توصليني للجنون؟ okay، انا مجنون، انا مجنون، انا مجنون.